إخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لجميع أعضاء الصفحة، سواء التجار أو الزبناء. مهم، اليوم 5/11/2022 كنتفاجئوا بزيادات جديدة. أول زيادة هي نوتيلا صغيرة، هذه فيها 350 غرام، اللي كانت كتباع تقريبا 32 33، دابا ولات الثمن ديالها جملة 32.20 درهم. سنيكرز اللي كان كيتباع ب5 دراهم ولا جملة كتباع ب5.40 درهم. مارس اللي كان تا هو كيتباع ب5 دراهم ولا جملة كتباع ب5.40 درهم تا هو. مايونيز كرافت، علامة كرافت، اللي كانت كتباع ب20 درهم ولات جملة كطيح ب9.60 درهم. برانسيب بسكوي اللي كان كيتباع ب12 درهم، 13 درهم، ولا كيطيح دابا 3 دراهم جملة. إذا نعاود معكم، نوتيلا هادي زادت ولات كطيح ب644 ريال بالنسبة للناس اللي مكيعرفوش الدرهم، وسنيكرز ولا كيطيح ب108 ريال، ومارس كيطيح حتى هو ب108 ريال، مايونيز كيطيح ب392 ريال، برانسيب كيطيح ب260 ريال. إخوان، تحياتي للجميع ونتمنى الجميع فهم هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.